Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les nombres complexes. À chaque fois نديرو exercice نديرو شويه ديال الكور اللي غادي نحتاجو في les exercices ديال الكومبلكس ديال les nombres complexes واللي غادي نحتاجو surtout كهاد l'exercice هذا. اذا نهضروا على un nombre complexe. Un nombre complexe عنده trois écritures. Écriture algébrique, trigonométrique, exponentielle. نهضروا في l'exercice نهضروا على algébrique. يعني un nombre complexe اغلبيه نرمزوا ليه باي حاجه. اغلبيه كنرمزوا ليه بزاف. Un nombre complexe, Z, alors s'écrit de cette façon. On dit واحد العدد X زائد I مضروبة في عدد. I هو le nombre complexe tel que I au carré كتساوي moins 1. هاد X كتسمى la partie réelle de Z. يعني la partie réelle il y a le nombre complexe Z, il y a le nombre complexe Z, je connais il y a X. Ou Y, je connais la partie imaginaire de Z. Dans la partie imaginaire de Z, je connais Y. Et dans Z, je connais moi Z. C'est une partie réelle de Z, il y a la partie réelle de Z, il y a X, Z et I pour la partie imaginaire. Ok. Voilà, il y a l'écriture algébrique. L'écriture algébrique, كتكون عندي la partie réelle واضحة زائد I في la partie imaginaire. كتكتبها بطريقة ثانية. X plus I, Y. Ok. Voilà, c'est tout. C'est concernant la partie algébrique de Z. Par exemple, il a appelé Z. Maintenant, il y a جوج زائد 3 I. ولا I3 ولا 3I بحال ضرب تبادلي. إذا هنا جوج زائد 3 I. إذا شكون هي la partie réelle هي جوج. شكون هي la partie imaginaire c'est 3. OK. مثلا نسميو كذلك زاد. أوكي باش ما نتلفوش راسنا. إذا كان زاد 1 نهضر على زاد 2. زاد 2 ناقص 5 زائد 1 على جوج I. Je connais la partie réelle, c'est moins 5. La partie imaginaire, c'est 1 demi. Ok, c'est 1 demi. La partie imaginaire, la partie imaginaire, هي اللي كتكون مضروبة في I. La partie réelle, هي اللي كتكون عندي ما مضروباش في I. Ok. إذا فوالا. إذا l'écriture algébrique, شنو كتبين ليا؟ كتبين ليا la partie réelle و la partie imaginaire du nombre complexe. إذا هي أهم شيء بالنسبة لي نومبر كومبلكس. عندي اي اوس 2 كتساوي شحال؟ كتساوي ناقص 1. اذا هذيك هي اللي خصني نكون عاقل عليها كذلك. اي اوس 2 كتساوي ناقص 1. يعني اي في اي سي موان 1. اي ا بوسونس 2 سي موان 1. الوغ كونسيرنون كذلك بالنسبه لزاد، الا كانت عندي زاد مثلا هي اكس بلس اي اي. اذا شنو هو لو كونجوغي المرافق؟ Le conjugué. Le conjugué de Z. Comme on nous dit Z bar. Z bar. Le conjugué. المرافق de Z. Je vais dire, كتبقى نفس la partie réelle كتبقى هي X. ولكن هنا بلاصة بلس كتولي موان Y. إذا شكون هي لا بارتي اللي كتبدل لها الإشارة ديالها؟ هي لا بارتي إيماجينير. ما كتبقاش عندي إكغيك زائد إكغيك إي، كتولي عندي ناقص إكغيك إي. أوكي، هنا لا بارتي نفس لا بارتي غيال بالنسبة لزاد وزاد بار عندنا نفس لا بارتي غيال زائد إكس. ولكن بالنسبة لا بارتي إيماجينير بالنسبة لزاد عنده إكغيك وبالنسبة لزاد بار عنده موان إكغيك. أوكي، إذا تعرفوا كذلك حنا تعرفنا على لو كونجوغي. Il faut تسمع le conjugué. راه هي لا بارتي غيال موان مثلا اذا كانت بلس تولي موان، اذا كانت موان غادي تولي بلس. اذا مثلا عندي 2 موان 3 شنو هي لو كونجوغي ديالها؟ سي 2 بلس 3 كانت موان 3 العكس ديال موان 3 سي بلس 3. الا درنا مثلا 1 موان 5 sur 2 موان 3 sur 4 I. Le conjugué. Le conjugué, c'est moins 5, 2, moins 5 sur 2.
la partie réelle ما كتبدلش ولكن moins 3 4 moins 3 sur 4 i تولي plus 3 sur 4 i. ok قاعده لا بارتي ريال كتبقى هي ولا بارتي ايماجينير هي اللي كتبدل هذه الاشاره ديالها. اوكي اذا هذا لو كونجوغي، اذا نعرفوا كذلك عن لو كونجوغي. بالنسبه لي نومبر كومبلكس كيف ما كنرسموا لو بلون كومبلكس، هذا سي ان بلون كومبلكس. مثلا عندي 1 2 3 4 5 1 2 3 4 كذلك. إذا هاد لاكس هوريزونتال هو لا بارتي ريال ولاكس فيرتيكال هو لا بارتي ايماجينير. إلا خديتي واحد لو بوان مثلا هنا، هاد لو بوان ان شنو هو لا فيكس ديالو؟ شنو هو لو نومبر كومبلكس ديال لو بوان ان؟ شنو هو لا فيكس؟ ا فيكس إذا شنو هو لا فيكس ديالو؟ إذا كناخدو سي 4 كوم بارتي ريال و 2 كوم بارتي ايماجينير. إذا هو 4 بلس 2 زي. خدينا مثلا هذا لو بوان ا. لو بوان ا شنو هو لا فيكس ديالها؟ عندها موان 3 كوم بارتي ريال وعندها moins 4 comme partie imaginaire, c'est moins 3, moins 4i. Par exemple. Là, خديتي واحد لو بوان كاين ثاني لاكس دي ريال. إذا مثلا خديتي هاد لو بوان، هاد لو بوان بي شحال عندها كوم بارتي ريال؟ عندها 3. وعندها كوم بارتي ايماجينير سي 0. عندها لا بارتي ايماجينير 0. إذا شحال هو العدد، شحال هو لا فيكس دو بوان بي؟ إذا سي 3. 3 plus 0i. حيت عندها 3 comme réel, comme la partie réelle, وعندها 0 comme partie imaginaire. إذا 3 plus 0i. شحال هي 3 plus 0i؟ c'est 3. بلا ما نديرو 0i. إذا هنا هذا c'est un nombre complexe. حيت عندنا l'ensemble R est inclus dans l'ensemble C. C هي l'ensemble des nombres complexes. إذا شكون هي l'ensemble الكبيرة؟ هي C. أي عدد حقيقي هو عدد كومبلكس. اي عدد حقيقي هو عدد عقدي. اوكي حيت عندي ار لونسومبل ار تانكلو دون لونسومبل سي. اوكي اذا عندي هذا 3 سي ان نومبر كومبلكس. ما معنى نومبر كومبلكس؟ تقول لي لا راه غيال ما فيهش اي. ما فيهش اي، راه كاينه بلوس 0 اي. هذا سي ان نومبر كومبلكس. تقول لي علاش؟ حيت لا بارتي غيال ديالو ايكال 3 ولا بارتي ايماجينير ديالو كتساوي 0. اوكي إذا هذا شحال كيتسمى هذا لاكس دي ريال. لاكس دي ريال. إذا خديتي هذا العدد مثلا نسميها او، عندها 1 كوم بارتي ريال. إذا 1 زائد 0 اي سي 1. دابا نهضروا على لاكس ايماجينير. إذا خديتي هاد النقطة هادي اف، عندها كوم بارتي ريال عندها 0، كندير اسقط على لاكس دي ريال. كوم بارتي ايماجينير عندها 3، ها لاكس ديال ليماجينير عندها 3. إذا عندها 0 بلس 3 زي. 0 بلس 3 زي اللي هي 3 زي. إذا 3 اي. إذا هذا لاكس دي زيماجينير بيغمون ايماجينير. هذا لاكس دي ريال بيغمون ريال. علاش؟ حيت إلا خديتي هذه النقطة كتنتمي لهاد لاكس، شحال هو لا فيكس ديالها؟ سي 3. هاد النقطة 4، هاد النقطة 4، هاد النقطة 5، هاد النقطة moins 3 moins 2. لا فيكس ديالها ما كايناش اي. لي زافيكس ديال هاد النقط اللي كينتميو لهاد لاكس كلهم دي ريال بيغمون ريال. زعما لا بارتي ايماجينير ما كايناش. علاش كنقول بيغمون ريال؟ لا بارتي ايماجينير ايكال 0. ولا خديتي هنا شي نقطة كاينة هنا مثلا عطيت هادي، شحال هو لاكس ديالها؟ سي 3 زي 3 اي. لا خديتي هاد النقطة سي 4 اي. هاد النقطة سي موان 2 زي موان 2 اي. إذا النقطة هاديك سي موان 2 اي. اوكي هاد لاكس ريال، هاد لاكس ايماجينير عنده لا بارتي ريال ايكال 0 ولا بارتي ايماجينير هي اللي كاينه.
هي اللي كتوفر. اذا هنا ديالنا 3 اي شحال هي لا بارتي ايماجينير سي 3 شحال هي لا بارتي ريال سي 0 لا خديتي هاد النقطه هادي شحال هنا موان 4 هادي راه هي شحال دي موان 4 اي سميها تي ولا موان 4 اي اي نقطه كتنتمي لهاد لاكس ايماجينير كتكتب على شكل عدد مضروب في اي عدد مضروب في اي دائما يعني لا بارتي غيال ايكال زيرو اوكي اذا هذا لاكس ديال لي نومبر كومبلكس بيغمون ايماجينير ما معنى بيغمون ايماجينير يعني كيتكتبوا على شكل عدد مضروب في اي لا بارتي غيال ما كايناش ايكال زيرو وهذا لاكس دي نومبر كومبلكس بيغمون غيال يعني لا بارتي ايماجينير هي اللي كتساوي زيرو يعني بحال دابا هذا العدد سي 4 ما كايناش لا بارتي ايماجينير هذا سي 5 ما كايناش لا بارتي ايماجينير اوكي ولا كان عندي شي عدد ما كاينش هاد لي زاكس مثلا هاد النقطه هادي ان ما كاينه على لاكس دي غيال لاكس ايماجينير كاينه كاينه في لو بلون غادي تكون عندها بارتي ايماجينير وبارتي غيال شحال هي لي غيال ديالها بارتي غيال سي 4 بارتي ايماجينير سي 2 صافي فهمنا شي شويه لو بلون كومبلكس l'axe des réels purement réels, des nombres complexes purement réels, l'axe des nombres complexes purement imaginaires. Vous avez le repère, le plan, et il point le plan, on a partie réelle, on a partie imaginaire. Ok? إذا هذا الشيء اللي كاين عندي بالنسبة لهذا باش نفهموا شنو هو ان نومبر كومبلكس. دابا نهضروا على لو كونجوغي. إلا كانت عندي زاد عنده x plus y, le conjugué هو z bar. Le x moins y, c'est le conjugué. Ok? Là, on a le clou, le repère. On a la réelle, on a la partie imaginaire. Là, on a maintenant هذا هو z. هذه النقطة n اللي عندها z. x y. هذه z. فين هي النقطة اللي عندها زد بار اللي عندها لو كونجوغي اللي عندها لا فيكس هو زد بار إذا زد بار عندها إكس نيت إكس كوم بارتي غيال ولا بارتي إيماجينير عندها موان إيكغيك ماشي إيكغيك موان إيكغيك إذا غادي تكون عندي دايرة بحال هكا سا سي ان بريم مثلا اللي عندها زد بار اش كتلاحظ لي دو بوان اللي عندهم زاد وزاد بار كي دايرين سيميتريك بارابور ا كوا سيميتريك بارابور ا لاكس دي ريال اذا زاد زاد بار متماثلين بالنسبه للاكس دي ريال دونك هادي تري امبورطون ا ميموريزي نعقلوا على بان زاد وزاد بار راه هما سيميتريك بارابور ا لاكس دي ريال صافي متفقين نهضروا كذلك وقتاش يكون عندي ان نومبر كومبلكس طريقة الإجابة ببعض الأسئلة. إذا كانت عندي مثلا زاد ان نومبر كومبلكس زاد ان نومبر كومبلكس وقتاش تكون عندي هاد زاد ابارتيان ا وقتاش يكون عندي هاد لو نومبر كومبلكس بيغمون غيال يعني كينتمي ل عندي جوج طرق باش نجاوب سوا وقتاش يكون عندي بيغمون غيال يعني لا بارتي ايماجينير شحال خاصها تكون كتساوي باش يكون هو بيغمون غيال كيساوي غير غيال كيساوي عدد حقيقي يعني لا بارتي ايماجينير شنو خاصها تكون كتساوي زيرو خاصني باش نمونطري ان زد ابارتيان ا خاصني نمونطري كو لا بارتي ايماجينير ديال زد شحال كتساوي زيرو هذه لا بروميير شوز ممكن نديروها هذه الطريقه اولى باش يكون زاد ابارتيان ان خاص ليماجينير ديالو تكون كتساوي زيرو و ثاني شيء شنو ممكن ندير الا كان عندي زاد كينتمي لان مثلا عطيتك زاد بيس 5 زائد 0 اي 5 زائد 0 اي شنو هي زاد بار هي 5 ناقص 0 اي هي 5 نيت اش كتلاحظ الا كان عندي زاد بيغمون غيال زاد وزاد بار كيفاش دايرين متساويين اذا دوزيام شوز ممكن تبين الطريقه باش تبين بها
الطريقه الثانيه اللي ممكن تبين بان زاد كينتمي ل ار تمشي تحسب زاد بار وتلقاها كتساوي زاد سوا لا ميثود ماشي بلي دو سوا تخدم بهذه الطريقه سوا تخدم بهذه الطريقه بحال هادشي اللي كنقولها تري امبورطون بالنسبه لينا كنصرفو في التمارين بزاف اوكي دابا نهضروا وقتاش يكون عندي هاد لو نومبر كومبلكس وقتاش يكون عندي هاد لو نومبر كومبلكس زاد appartient le nombre complexe z appartient purement imaginaire. كيفاش كنرمزوا purement imaginaire كنرمزوا له بحال ER ما معنى ER زعما كيتكتب هاد زاد كيتكتب على شكل عدد مضروب في ما كايناش لا بارتي غيال كيتكتب على شكل عدد مضروب في هذا كيتسمى ان نومبر كومبلكس purement imaginaire. اذا وقتاش تكون عندي زاد كتنتمي لهاد لونسومبل هادي لونسومبل هادي ER اذا وقتاش الا كانت عندي شنو لا بروميير ميثود كذلك يعني كيفاش غادي تكون لا بارتي غيال تكون كتساوي زيرو اذا سوا نبين بان لا بارتي غيال دو زد لا بارتي غيال دو زد ايكال ا زيرو سوا شنو نمشي نبين عندي دو شوز بحال هادي باش يكون زاد بيغمون ايماجينير سوا نمشي نبين بان لا بارتي غيال ديالو كتساوي زيرو سوا شنو نمشي نبين بان نعطيو اكزومبل باش تعطيوني نتوما هاد لا ميثود الثانيه الا كانت عندك مثلا زاد قلت شي واحد بيغمون ايماجينير 5 اي مثلا 5 اي شحال هي لا بارتي هنا شحال هي لا بارتي غيال سي زيرو ولا بارتي ايماجينير سي 5 سي 5 اوكي بحال عندي 0 بلس 5 اي بحال عندي هنا 0 بلس 5 اي اذا شحال هي زاد بار الا فهمتوا لو كونجوغي قبيله هو شنو هي 0 ماشي بلس 5 اي 0 موان 5 اي هذا هو لو كونجوغي هذا 0 بلس 5 اي لو كونجوغي ديالو هو 0 موان 5 اي اذا شحال هي 0 موان 5 اي سي موان 5 اي زاد وهذا زاد بار هي موان 5 واش متقايسين ولا ما متقايسينش متعاكسين زاد هي 5 اي زاد بار هي ناقص 5 اي متفقين اذا اش كتلاحظ هنا زاد بار ما كتساويش زاد كتساوي ناقص زاد اوكي اذا اون فوا تشوف واحد ليكزارسيس عطاك واحد لو نومبر كومبلكس كيلكونك وقال لك بين بان هذا لو نومبر كومبلكس سي ان غيال شنو تمشي دير تمشي تشوف بان زاد بار تمشي تحسب لو كونجوغي ديالو تلقاه كيساوي هو نيت alors la بينتي هذه alors هذا سي بيغمون غيال appartient à R ولا قال لك بينو انه بيغمون ايماجينير يعني كينتمي ل ار ما كينتميش ل ار كينتمي ل ار شنو تمشي دير تمشي تحسب زاد بار وتلقاها كتساوي موان زاد الا لقيتيها كتساوي موان زاد لقيتي زاد بار حسبتيها ولقيتها كتساوي موان زاد alors c'est bon زاد c'est un nombre complexe purement imaginaire كيتكتب على شكل IR. Ok. إذا هادشي راه très important. Ok. إذا فوالا. إذا هادي أستوس. إذا نهضروا على لو كونجوغي. لو كونجوغي كذلك نكمل قبل ما نسالي هاد لا فيديو. إذا كانت عندي زاد عدد. إذا كان عندي عدد هكا زاد 1 نومبر كومبلكس مقسم على نومبر كومبلكس. بغيت نحسب لو كونجوغي ديالو. هادو دي ميثود هادو دي كالكول كي سامبليفيو لو كالكول من بعد عندي عدد كومبلكس مقسم على عدد كومبلكس كله بار يعني لو كونجوغي ديال هاد العدد يعني هي زاد 1 بار مقسم على زاد 2 بار ممكن هذيك البار لو نومبر كومبلكس زاد 1 سور زاد 2 بار راه هو لو نومبر كومبلكس زاد 1 ندير البار ندير الكونجوغي ديالو مقسم على زاد 2 ندير الكونجوغي ديالو كذلك ضرب زاد 1 فوا زاد 2 بار راه هي زاد 1 بار فوا زاد 2 بار يعني هادو لي زوبيراسيون ديال كونجوغي كذلك عندي زاد 1 بلس زاد 2 بار راه هي زاد 1 كونجوغي زائد زاد 2 كونجوغي دي زوبيراسيون الا كان عندي واحد العدد مضروب في زاد عدد الفا مضروب في زاد بار
هذا العدد ممكن يخرج على بعض الفا مضروب زد بار. هذاك العدد ممكن يخرج، ولكن اذا كان مرتبط بالضرب. اذا كان عندي زد اس ان كلها بار، شوف هنا زد اس هو اللي سابق، زد اس شي حاجه، زد اس 3، زد اس 4، زد ما نعرف اس شي حاجه، زد اس ان كلها بار. ممكن تمشي تحسب زد بار هي الاولى، هاد زد تحسب لها بار هي الاولى، عاد دير ليها اس ان لا ميم. اوكي، اذا زد ان بار راه هي زد بار اس ان. اذا ندوز دي زوبيراسيون باش نسامبليفيو لو كالكول. فوالا، اذا هادشي اللي كاين. كذلك هنا عندي زد 1 موان زد 2 بار، راهي زد 1 بار موان زد 2 بار، بحال بحال، حيت البلوس والموان بحال بحال بحال. اذا فوالا هادشي تو سكي كونسيرن لا بروميير بارتي au propos des nombres complexes. صافي، اذا نشوفو لا بروشين فيديو نشوفو هاد ليكزارسيس. اوكي.